اهلا البنات، ان شاء الله ربي تكونوا كامل ملاح. فوتونا شباب، مرحبا بكم معايا في فيديو جديدة. نتمنى la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم تنال اعجابكم حبيباتي. وكالعادة قبل ما نفوتوا la vidéo، اللي ماهيش مشتركة في القناة نقول لكم اشتركوا في القناة، فعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. خليونا j'aime la vidéo و commentaire شباب حلو كيما نتوما، وما تنساوش تبارطاجيو la vidéo هذه مع حباباتكم وصحاباتكم هكذا باش تكبر عائلتنا اكثر واكثر. حبيباتي، la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم هي روتين عفوي جدا كما راكم تشوفوا الدنيا كيفاش راح يعني تصبح لي كل يوم اغلب الاوقات. voilà، هذه هي حبيباتي، الصالون مقلب، راكم تعرفوا اللي عنده ال bébé كيفاه يعني دنيته تصبح. voilà، كما راكم تشوفوا نسي كيفاش نستف كل حاجة في بلاصتها، نرجع كل حاجة هكذا باش نقي الدنيا تاعي قبل كل حاجة. هني ما شاركت معكم فطوري وما شاركتش معكم يعني كيما نضت وكلش، شاركت بديت معكم la vidéo من هنايا. Voilà البنات، ان شاء الله برك تعجبكم la vidéo كيما قلت لكم، واللي ماهيش مشتركة ان شاء الله تشترك في القناة. كما راكم تشوفوا القناة تاعنا ما شاء الله راهي قاعدة تكبر حبه بحبه، ان شاء الله يا ربي نشوفوها في اعلى المراتب، قولوا امين حبيباتي. Voilà، كما راكم تشوفوا هنا راني نعدل معكم في المخايد، راني نعدل معكم في ال fauteuil تاعي، وهذه هي حبيباتي. وهنا حبيباتي بعد ما كنت عدلت الدنيا وكلش، هنا راني خارجه من الدار، يعني مانيش رايحة نقعد في الدار كما راكم تشوفوا. رايحة نحط هيك مكياج خفيف و l'anti-soleil وكلش راكم تعرفوا حبيباتي. راح نوجد روحي معكم وانتم راكم معايا. بالنسبة حبيباتي المكياج انا ما نكثرش خلاص، يعني ندير l'anti-soleil كما قلت لكم، ندير شوية ricils يعني ماسكارا، وندير شوية هكا حواجبي نديرهم la couleur، وهذه هي لان عندي فراغات شوية بزاف في حواجبي هكذا ما نحبش نشوفهم فارغين بزاف. ويعني هك ساعات ندير ال blush وندير شوية هك highlighter، وساعات ما نديرش. اليوم نفحت لي حبيباتي اني نشارك معكم، يعني ندير هكذا شوية حوايج خفاف، وهذه هي حبيباتي. وهنايا راح نصبغ ضفيراتي شوية هكذا كما نقولوا la couleur ما تكونش باينة بزاف وباينه. رايحة كي نجي ندخل للدار ان شاء الله رايحة نحيها بال dissolvant، وهذه هي راني نخير هنايا معكم في la couleur. حبيت نحط هذه حبيباتي كما راكم تشوفوا فيها، جاية rose في الموف هكذا، واحد la couleur بزاف شابه وبزاف هايلة، la marque مودا كما راكم تشوفوا فيها. نعطس فيك في هذيك حبيبتي كنت نوجد في روحي، كان ال bébé تاعي مازالو راقد، يعني ما بقاش bébé راه راجل ما شاء الله، كان مازالو راقد في فراشي كما شفتوه. بعدها نوضتو هكذا بالعقل، راكم تعرفوا حبيباتي الدراري لازم ينوضوا مع الصباح مكالميين هكذا باش تنحلهم هذيك القلقه، parce que ساعات في النهار نلقاوهم قلقانين بزاف، لازم حنايا نسيو كيفاش نكالميوهم ونوضوهم بالعقل هكا مع الصباح كما شفتوني نوضتو بالعقل. وهذه هي، لبست له البابوشه تاعو وخليته هو بجيه، ووليت نعدل في فراشي كما راكم تشوفوا هكذا باش كي نخرج نخلي نيتي نقيق يعني من ورايا، باش كي نجي نلقى كل حاجة مستفه وكل حاجة في بلاصتها. بعد ما فطرت وليدي ولبست له و voilà وغسلت الماعنات اللي قعدوا لي، رايحة نهز ساكي ونخرج حبيباتي. هنايا البنات كما راكم تشوفوا فيا كنت وصلت للموعد تاعي، يعني رحت هكذا باش نخدم واحد الوريقات تاعي خصوني في الخدمة. وهذه هي حبيباتي فت ال restaurant هكذا تغدينا كما راكم تشوفوا voilà. وبعدها رجعت للدار، وهنايا العشية تاعي باش كملت شاركت معكم يعني في الليل واش كنت درت عشاء. وهذه هي حبيباتي كما راكم تشوفوا هنايا رايحة ندير الفلفل، رايحة نشويه ونشوي طوماطيش باش ندير حميص. هنايا الحميص تاعي انا ما نحبش نفوتو حبيباتي على النار، بعد ما نشويه يعني ونكمل نحب نقصو، نحط له شوية زيت وشوية ملح وشوية توم عفوا، ونخليه يعني ما نزيدش نفوتو على النار. وثاني البنات يعني الفلفل تاعي نكون غسلته ونشفته bien sûr باش نحطو نشويه. علاه باش مانيش راح نغسلوه درك كيما راكم تشوفوا، نقية مليح ونسي كيفاش نحط يدي في ليان تاع الماء يكون هكا نظيف نقيقي، ونمسحو مسيح يعني ما راحش نغسلوه بالماء هكذا باش البنه تاعو تقعد لي بنه الحريق هذيك وبنه يعني منين شوتو تقعد لي حبيباتي في الحميص تاعي. والحميص تاعي يجي بزاف هايل يعني ويجي بزاف بنين. ننصحكم حبيباتي تجربوا الطريقة هذه انكم ما تغسلوش الفلفل تاعكم، راح يجيكم بزاف هايل. هنا اللي راح تقول لي ويقعد لك الحميص فيه الكحوله ولا ما يقعدش بزاف البنات، ما يجيكمش خلاص فيه الكحوله كما راكم تشوفوا، يعني الفلفل تاعي راه منقي مليح. voilà رايحة نبدا نقصو معاكم هكا طراف صغيرين، سيو كيفاش ترققوه يا البنات هكذا باش يجيكم باهي ويا اخي نعرفوا العين تاكل قبل الفم كما يقولوا. هذه هي هنا سيت كيفاش نرققوا يعني ال maximum، انا نحبو رقيق على هكذا باش ما يجيوش الطرف تاعو خشن تاع الفلفل وطوماطيش خشن، يجيو رقاق ويجيو هكا mélange مع بعضها ما يجيوش باينين خلاص كما راكم تشوفوا. نبدا نقص فيه بشوية بشوية، و bien sûr زدت شوية شوية كما شفتوني فلفل الحار حطيته معاهم باش يجيني شوية مشوك. ما نحبوش الحميص تاعي الحار خلاص، وما نحبوش اللي يجي ما فيهش ريحه الحار بكل. voilà هنا بعد ما يعني قصيته كما راكم تشوفوا رايحة نحطوه هنا في plat ونحطو شوية ملح bien sûr ما ننساوش الملح يا البنات، ونحط له فلفل عفوا نحط له زيت زيتونه. وهنايا قبل هذا الشيء كل ربيت له شوية الثوم. هنايا الثوم من الافضل انكم تشوطوها تاني باش تجيكم بنينه، sinon الا كان نسيتو كيما نسيت انا اليوم حطيتها هكذاك الثوم هكذا باش تعطي له بنه خلاف ومخالفه. البنات الحميص على قد ما يقعد على قد ما يجيكم بنه، واش نقول لكم يزيد يطلق البنه تاعو، الثوم تطلق البنه تاعها، كلش هكا يتخلط ويتمغينا ويجي بزاف هايل. ماشي كيما كي ديروه جديد مهما تلقاوه شغل هك ماشي بنين بزاف، كيما يقعد يبات يعني في الزيت يبات هك مع بعضو يزيد يطلق البنه تاعو كتر وكتر. voilà يا البنات نزيد نحط له شوية زيت زيتونه. وهذه هي بالنسبة للعشاء حبيباتي. كنت درت شوربة فريك. الحين تقولوا لي ديما ديري في شوربة فريك parce que حبيباتي للامانة انا كل ما نصور معكم شغل ما نبدلش la recette اللي واش رايحة ندير. par exemple خاطر رايحة نصور لازمني نبدل اني هكا هك، فهمتوني؟ نصور معكم كل حاجة يعني بوقيتها، وكل حاجة يعني واش راح نديرها هذيك هي اللي راح نصورها معكم. هذه هي بعد ما تعشينا والحمد لله، اللهم اديمها نعمه على الجميع واحفظها من الزوال يا رب العالمين. هنا راح ندير قاعدة خفيفة ظريفة بالشي اللي عندي كما قلت لكم، بالشي اللي متوفر. هذه يعني القاعدة ماشي كل يوم نديرها، هكا مرتين في السمانه، 3 مرات في السمانه لازم تكون قاعدة هكذا كما نقولوا حنايا، سواء بال jus ولا بلاتي يعني، ولا هكذا يعني كما يقولوا. المهم نقعدوا رويساتنا معها، سواء مع الابن تاعي ولا مع الابن تاعي والزوج الكريم. المهم حبيباتي نقعدوا مع بعضنا وناكلوا ونقصروا، وهذا ما كان. وهكذا حبيباتي نكون وصلنا لنهاية la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم. نتمنى من كل قلبي انها تكون عجبتكم، surtout كانت خفيفة ظريفة على قلوبكم. ما تنساوش تبارطاجيو la vidéo هذه مع حباباتكم وصحاباتكم هكذا باش تكبر عائلتنا اكثر واكثر. وما تنساوش تخليو لي في les commentaires واش راكم حابين تشوفوا في فيديوهات يعني هك متنوعين. وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي في رواحتكم وبزاف بزاف صحيحتكم، ونلتقي ان شاء الله في الفيديوهات القادمة ان شاء الله. مع السلامة.